بسم الله الرحمن الرحيم. نطالبوا خاوتنا يعاونونا باش نعاونوا الناس اللي محتاجين، لانه هذه occasion عطاها ربي صحاب دراهم وما تجيش تعاود تولي، باش ربي يرفد علينا هذا الوباء لو مسلطوا علينا، وربي ما ينصرناش وما يرفعش علينا هذا الوباء حتى نعاونوا هاد المستضعفين لهاد المظلومين. لهذا نطالب الناس اللي قادرين عندهم اموال، قادرين occasion طاحت لك في الدنيا، خاطر ربي قادر ينحي اموال ويعطيها لهاد المستضعفين، بصح انت عطاك ربي occasion غير ما تراطيهاش. حنا انا نلمو ومازال ما لحقناش 120، معولين نديرو 120 قفة هذه قبل رمضان، وبعدك باش نبداو نوجدو القفف تاع رمضان. نطالب خاوتنا مخصوصين شوية les pâtes، يعاونونا ب les pâtes باش نكملوا هاد 120 من نهار رمضان، باش نديماريو بقفه واحدة اخرى. وهذا واجب علينا، حنا نديروها في سبيل الله، حنا ما نحبوا نبينوا روحنا ما والو.